3 سنين وانا كنمشي للسلطات، كيجيو كيديوه لماريوكا، كيطلقوا له، كيرجع. وانا مهددة بزاف بزاف. كيخرج ليلي كيشير عليا بالحجار، كيخرج بالموس، كيجري مورايا بالموس، كيشير عليا بالرضاين الدجاج، وانا الدار ديالي من السقف هذا الروح عطيح. وانا عييت من هادشي هذا، حيت السيد كيتعاطى المخدرات وكاين اللي كيحميه، الوالدة ديالو كتحميه. السلام عليكم، انا خديجة بن مسعود، كنسكن في حي الصومال. انا واحد كيتعدى ليا هنايا بزاف بزاف، هذه 4 سنين. عييت عييت كنمشي للسلطات، 4 سنين وانا كنمشي للسلطات، كيجيو كيديوه لماريوكا، كيطلقوا له، كيرجع. وانا مهددة بزاف بزاف. فوقاش ما السيد كيتعاطى المخدرات، ماشي حمق، كيقولوا حمق وهو ماشي حمق، كيتعاطى المخدرات. نهار اللي ما كيعطيوهاش الوالدين ديالو الفلوس كيخرج لي انا، كيخرج لي كيشير عليا بالحجار، كيخرج بالموس، كيجري مورايا بالموس، كيشير عليا بالرضاين الدجاج، وانا الدار ديالي ملصقه في الدار ديالو. الخطر عليا بزاف بزاف. دابا انا عييت من هذا الشيء هذا، قلت نعيط للصحافة، هما اللي ماشي يشوفوا لي هذا المشكل هذا. قدمتي شكايات؟ انا قدمت الشكايات من 2022، وانا كنقدم في شكاية طابوله، ومشيت عند وكيل الملك، مشيت عند وكيل الملك في 2024. دابا عاود مشيت اليوم، البارح مشيت لطابوله واليوم مشيت عند وكيل الملك. انا البارح، دابا هادشي هذا فات 2022. البارح انا خارجه انا ووليداتي، حاشاكم، نسيب النفايات، السيد مع الباب خرج ليلي كيسبني بالهضور خانزين. مين ما جاوبتوش صافي مشيت في حالي. انا راجعه وهو زبل فيا، مين جاوبتو جرى عليا بالموس وبالسطنيادور، السطنيادور في يدو، غير ربي الحبيب فلتوني رجلي على فتي وتا كنت مشيت. البارح اليوم كانت الصباح الجنازة ديالي. انا عييت من هادشي هذا. دابا انا كنطلب من سيدنا، كناشد سيدنا يتدخل في الموضوع ديالي، وكناشد السي الحموشي والسي الوليدي يتدخلوا في هذا الموضوع في اقرب وقت، حيت انا الى بقيت هيدا الروح عطيح. وانا عييت من هادشي هذا، حيت السيد كيتعاطى المخدرات وكاين اللي كيحميه، الوالدة ديالو كتحميه. واخا كنبغي كنكون ماشية المخزن ولا هادي، كتقول لي غير مشي، ما عندك ما دي موراه، هو حمق، هو هادي. هو ماشي حمق، هو كيتعاطى المخدرات. دابا انا كناشدكم وكنطالب تشوفوا لي شي حل. سقسيك واحد السؤال اللي دازت على خاطرك، يعني هاد السيد هذا واش كيتعرض لك تقريبا بشكل شبه يومي؟ وانا سمعت شي العيال هنايا قالوا بانه وجد الباب، ويعني بحال قلع عليه الحوايج. قلع عليه الحوايج. هذيك منين وصل راجلي، حنا كنستناو في كراطيره التاكسي باش نمشيو للكوميساريه، بقى كيزبل فينا وقلع عليه الحوايج وقال ديني لماريوكا، واخا نمشي لماريوكا، النهار اللي نخرج ماريوكا غنجي نقتلك انتينا، والله حتى نقتل الدين ديالك انتينا وولادك. هايدا بهذه الطريقة هذه. يعني في هذه الحومه هذه واش سبق له تشكى به شي واحد ولا سبق له؟ المشكل عندكم مع بعضكم ولا؟ لا، ماشي غير مع بعضنا حنايا، سبق له. حنا هو جا في الوسط، يعني انا من هنا والسيد الدار اخرى من اتجاه لين، سبق له الجيران ديالنا اخرين تشكاو به. يعني شكايات متعددة. ماشي واحد النوبة، هو كيعمل علينا النوبة، مرة انا مرة الجار. دابا من دابا النهار ديالي كان البارح، يقول شي حاجة عاود ماشي يجوز النجار اللي ملصق فيه من اتجاه الليل. حاليا دابا انت عملتي شكاية جديدة؟ عملت شكاية جديدة، البارح عملت في طابوله، واليوم عملت عند وكيل الملك. لا، هو ماشي حمق، هو كيتعاطى المخدرات. هو البارح من زول عليه بدا كيزبل فينا وهادي، قال هو كيديوه لماريوكا، هو ماشي حمق، وكيبغيو يردوه حمق. بمعنى كيستعمل مخدرات قوية. كيستعمل مخدرات قوية، ملي ما كيعطيوهاش باش يستعمل ديك المخدرات كيهجم عليا.